الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إزاي نكون شاكرين؟ لأن هذه العبادة سلط الشيطان الضوء عليها وقال: ولا تجد أكثرهم شاكرين. أنا هشتغل على العبادة ديت، أنا هخلي العباد لا يشكرونك. وللأسف نجح ولا ما نجحش الشيطان؟ للأسف نجح الشيطان، صدق عليهم إبليس ظنه. خلاص نجح الشيطان في هذا الظن، هو ظن وحط خطة إن أنا هخلي معظم البشر لا يشكرون الله سبحانه وتعالى. طيب، هل إحنا بنشكر ربنا ولا بنشكرش ربنا؟ العجز عن الشكر شكر، والاعتراف بالعجز هذا شكر منا له سبحانه، لأن الله نفى أن يكون عند الإنسان قدرة أنه يحيط بمقدار نعم الله عليه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. هذا الأمر مهم جدا أن الإنسان يستحضره، لأن الشكر بيستنطق الجمال في الأشياء التي حولنا. فالدين نصفين، الدين نصفين، نصف صبر ونصف شكر. فاحنا عاوزين نتعلم فن قراءة النعم، فن قراءة النعم، حتى ان الانسان يبدأ يكون سبحان الله رقيق المشاعر ورقيق الالتقاط. في بعض الناس لسه بيفرق بين يقول لك ده شيء كتير وده شيء قليل ومش عارف ايه والكلام ده. مع الله سبحانه وتعالى كل نعمة ينبغي ان تشكرها له سبحانه وتعالى. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم ربانا على انتفاء الفرق ده، ان الانسان يلغي الفرق بين القليل والكثير قدر الامكان، بين الصغير والكبير. فيقول: ابتسامتك في وجه اخيك صدقه، تبسمك في وجه اخيك صدقه، اللي انا اضحك في وشك عما اقابلك دي صدقه، صح؟ وان تؤنس الوحشان لك صدقه. طيب، عشان انا اؤنس الوحشان، واحد مريض وبتاع، واروح ازوره واجيب معايا هديه، ما اكيد هبتسم في وسط الطريق وانا مقابله والكلام ده، عما اقابله واقعد معاه. دي صدقه ودي صدقه. كأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك: لا تنشغل ان دي حاجه كبيره ولا حاجه صغيره، انت تنشغل ان دي ادخال سرور على اخيك، وديت في حد ذاتها دي حاجه كبيره جدا عند الله سبحانه وتعالى. ولذلك لا يحتقر احد منا عمله ايا كان، بل ممكن بشق التمره تعدي، وهو قال لنا كده. والنبي اوتي جوامع الكلم صلى الله عليه وسلم، فلا يحتمل كلامه المبالغه عندما يقول: اتق النار ولو بتمره، لا، ولو بشق تمره. شق تمره يعني نص تمره، ممكن نص التمرة ده ينجيك. ليه؟ لأن ربك قال لك كده: ومن يعمل مثقال ذرة، مثقال الذرة بيتم الحساب عليه. كانوا يقول لك الذرة دي اللي هي ايه؟ قال لك الذرة دي اللي هي حباية التراب الصغيرة جدا، أو إن هي يعني الهباب الخفيف قوي ده اللي بيكون من ايه؟ من الشمس وكده. والبعض يقول لك ده النملة صغيرة جدا وبتاع. المهم ده انهم يجمعوا من إيه الذر ويشوفوا كم ذرة تزن الجرام، يعني عشان اجيب 1 جرام كام ذره انا محتاجها. فقد ايه السلف الصالح، وتلاقوا الكلام ده عند ابن كثير وغيره، قد ايه كانوا بيهتموا ان يدققوا في الحاجات دي احيانا عشان يوصلوا لانفسهم معنى ان الله سبحانه وتعالى لن يغيب عنه شيء. فمن اسمائه الحفيظ، وهو حفيظ الود، يحفظ لك هذا البذل. فمفيش حاجه اسمها صغيره وفي حاجه اسمها كبيره. كسرة الخبز، لقمة العيش اللي انت بترميها دي، هي لغيرك كثيرة في فن قراءة النعم. ولذلك احنا عاوزين نعمل جلسة بيننا وبين أنفسنا كده من باب التجويد، جلسة محو الأمية في قراءة النعمة، محو الأمية في قراءة النعم. كنت في جلسة كده مع بعض الشباب فزعلانين مع والدتهم وبتاع، ويقول ماما وبتاع والكلام ده، فقلت له: طيب قول لي 15 حاجات في مامتك كويسة. فبص كده بذهول كأني مثلا بقول له ايه، يعني جاوب ملاك الموت. يا ابني بقول لك قول لي 10 حاجات في والدتك كويسة. كان هو واخواته قاعدين، فبدأوا بقى يعملوا جلسة ايه؟ قراءة النعمة والنعم في والدتي. فقعد بقى يضغط على نفسه ويقول حاجات، وما شاء الله مع الضغط ونحاول إن يعني اناوله ويقول والكلام ده، ما شاء الله خد بالك، فطلعوا حوالي يمكن 30 40 حاجة في والدتهم جميلة جدا جدا. قلت له: طيب ايه بقى التحدي اللي انت مش تشتكي منه؟ فلما ظهرت أمامه النعم، لما جه يقول الشكوى قالها بهدوء تام، ثم في الآخر خالص اختصرت الشكوى إن بتضيق عليا في كذا حاجة بسيطة جدا. سبحان الله. كذلك نحن ولله المثل الأعلى مع الرب سبحانه وتعالى، إن نلاحظ شعور المنة، شعور الامتنان، يمن عليكم. دايما الإنسان عم يستحضر ده ويكون عنده
يعني قدرة على قراءة النعمة، الدنيا بتختصر كتير جدا. الشكر بيأثر جدا في علاقة الإنسان مع ربه. طبيعة الإنسان كمركب هو عنده لؤم، صح؟ يئوس قنوط، وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانب. ده طبيعة الإنسان، طبيعة الإنسان إنه يعرض، طبيعة الإنسان كنود، ففي لؤم، صح؟ من أجل تهذيب هذا اللؤم أعطى الله سبحانه وتعالى الإنسان الشكر، اداله عبادة تهذب هذا اللؤم الذي فيه. اللؤم اللي فيك ده يبدأ إيه؟ يتلاشى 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 شيئا فشيئا. سبحان الله، المرء إذا أطرق الباب، باب الله سبحانه وتعالى، إذا أراد شيئا أحوجه الله لشيء فطرق باب الله سبحانه وتعالى وطلب من الله سبحانه وتعالى ثم يعطيه الله. أحيانا الناس كتير جدا بياخد الحاجة وينسى، صح؟ ثم يحوجه الله مرة أخرى فيرجع تاني يطرق باب الله سبحانه وتعالى. كيف يعامله الله في المرة الثانية؟ هل يقول جاءنا اللئيم أم يقول جاءني عبدي وله ما سأل؟ سبحان الله. واحفظوها جيدا، في كل مرة يعاملنا كأنها أول مرة. سبحان الله، في كل مرة ترجع يعاملك كأنك أول مرة تيجي. سبحان الله. وآتاكم من كل ما سألتموه وما لم تسألوه كالشمس وتسخير النهار وتسخير الأنهار والجبال والكلام ده أعطاكم أيضا. ده بل ابن عباس ليه قراءة هي ليست مشهورة وغير متواترة، يقول ومن كل، وآتاكم من كل ما سألتموه، يعني اداكم كل حاجة. سبحان الله. الله يغري بالسؤال، من رحمته يغضب على عبده إن لم يسأله. أي رحمة، سبحان الله. بل من توابع ومن آثار اسمه الصمد أنه لا يرضى أن ترفع يدك تطلب حاجة من غيره، أنه لا يرضى أن ترفع حاجة لغيره، هو للحوائج كلها سبحانه وتعالى. حتى احنا في الدعاء عمالين نطلب من ربنا حاجة ونقول وبعدين نلح مرة واثنين وثلاثة، فنقول إيه من ضمن الحاجات اللي بنتكئ عليها؟ نقول واحنا بندعي نقول إيه؟ الذي لا يتبرم من إلحاح السائلين، اللهم أعطني يا رب، أنت الذي لا تتبرم، يعني ما تتضايقش، لا تتأفف، حاشاه سبحانه وتعالى، من إلحاح السائلين. سبحان الله. يعني الناس تسأله، أما هو يسأل لي أعطى فلان ولي فلان، سبحان الله، لا. فالشكر سبحان الله عبادة جليلة جدا، محتاجين إن احنا نجودها في هذا الشهر. الشكر ليه أخلاق، من أخلاقه إنك تراقب الحمد بتاعك. طبعا اللي أنا بتكلمه دي أحوال ممكن تكون عالية شوية، بس محتاجين نتربى عليها في هذا الشهر العالي واللي بيرتقي بأرواحنا. في الحمد نوعين، في حمد على النعمة بيستحضر النعمة أكتر، وفي حمد يستحضر المنعم سبحانه وتعالى. في ناس كده تيجي تلاقيه منشغل بالنعمة، يقول لك حصل لي كذا وكذا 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 وكذا، وفي واحد تيجي تقول له ايه مبسوط ليه كده؟ تقول له يقول لك ايه؟ يا اخي ربي ادهشني النهارده، الله اكرمني اليوم. تقول له ازاي؟ يقول لك والله ما قادر، سبحان، انا عاجز عن شكره النهارده، حاجه يعني مش قادر. لا خليني اسجد الاول سجدة شكر، كأنه يقول دعني أحدثك عنه قبل أن أحدثك ماذا أعطاني. عاوز بس أقول لك بس أكلمك بس، يعني هو سبحان الله. ولذلك مهم جدا زي ما بنقول في القرآن، لا يشغلك جمال الكلام عن جمال الذي تكلم به، عن جمال المتكلم سبحانه وتعالى. إذا كان هذا جمال كلامه فكيف هو؟ أحيانا كده تبقى بتسمع القرآن تقول يا ربي إذا كان ده جمال الكلمة فكيف بجمال من تكلم بها سبحانه وتعالى. فالإنسان دايما يكون مشغول بربي أدهشني، ربي أكرمني، سبحان الله. يكون الله هو المذكور من ذكر النعمة، هو أول حاجة دايما مشغول بها. لما الإنسان يجي يقول الحمد لله الحمد لله الحمد لله، أول ما يقول الحمد لله، الحمد ميزته إن هو بيستدعي النعمة، صح؟ يعني أنا أجي أقول الحمد لله على الصحة، الحمد لله إن رزقني ولد، الحمد لله إن ربنا سبحانه وتعالى رزقني مال، الحمد لله رزقني ربنا، وهكذا، صح؟ فدايما تقول الحمد لله تلاقي في نعم طالعة، في نعم طالعة، في نعم طالعة. هل ممكن في يوم من الأيام نقعد قاعدة نحمد الله بدون استحضار للنعمة فقط لأنه يستحق الحمد سبحانه وتعالى؟ بنحمده لأنه ربنا، أنا بحمدك لأنك ربي، أنا يا رب أحمدك وغير مستحضر أبدا للأمن، وغير مستحضر أبدا للشفاء، وغير مستحضر أبدا للرزق، أنا لأنه لا يجمل الحمد صافيا إلا لك، لا نحصي ثناء عليك. ولذلك سبحانه نسأل الله أن يكتبنا في ديوان الشاكرين. الشاكر ميزته أنه هو قليل التوتر، دايما كده الشاكر تلاقيه قليل في التوتر، مش متوتر
ولذلك يعني في الصحة النفسية والمعنوية تلاقي دايما الشاكرين متمكنين في أعلى درجات النقاء والارتقاء، تلاقي عندهم ده. فالشكر، لأن الشكر دايما بيديك فن الاستحضار النعم. يعني كان في واحد مدرس يعني كان بيقول لواحد كلمة، يعني الكلمة ديت زي اللي ما بتفهمش يعني، بس مش هقولها يعني. فبيقول كلما من الله عليا في محاضرة ولا في إلقاء ولا في تحصيل شهادة ولا تحت دكتوراه، كل ما ربنا يمن عليا بشيء أتذكر يا كذا هات اللوحة، هات اللوحة، هات اللوحة بتاعت السبورة عشان نكتب والكلام ده كله. هو كان مدرس بينادي عليه كده. فهو الشكر بقى هو فن الاستدعاء وفن الاستحضار. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. شفت انت كنت زمان ايه ودلوقتي بقيت حاجة جميلة وبتاع. فسبحان الله. الشكر بيدربك على انك تسكت، وانك لا تكون يعني دايما ترى تقصيرك ولا تقف مع شكواك. يعني كأنك تقول لربنا كده: يا رب أنا مكسوف، أنا مستحي أن أطلب بعد هذه النعمة التي أعطيتني إياها، تنعم علي وأنا مقصر. سبحان الله. ولذلك عاوزين جلسة، احنا قلنا في جلسة عاوزين نحققها، فاكرين الجلسة اللي احنا عاوزين نحققها أو جلستين قلناهم؟ جلسة إن احنا نحمد الله سبحانه وتعالى على أنه الله بدون ما نستحضر أي نعم، ودي محتاجة رقي عالي جدا. وفي ايه تاني؟ ان احنا عاوزين نحمد الله سبحانه وتعالى ان احنا ننشغل بيكون عندنا فن التقاط قراءة النعم، جلس محو الأمية. نحاول كده نبدأ نكتشف النعم اللي حوالينا، ونحاول يعني ناخد بالنا منها ونقف معاها. ليه؟ لأن هذه الجلسات وقراءة النعم بتوصلنا لمرحلة عالية جدا. ايه هي مرحلة النعمة المخرسة؟ عارفين كده في نعم تخرسك، تقول يا رب أخرستني النعمة على الكلام، والله ما عارف أتكلم، هقول إيه بعد كده؟ يعني في واحد مثلا مديون جدا، فيجي يقول لك أنا مزنوق في 1000 جنيه، فتدي له 10000 جنيه، فتقول له ها إيه تاني؟ ويقول والله أنت سكتتني، والله ما عارف أتكلم، والله أنا مكسوف، والله أنا في ربع هدومي. أخرسته النعمة على الكلام. فجلسات النعم المخرسة إنك تدون كده، هل أنت في نعم ربنا سبحانه وتعالى أدهشك بيها فأخرسك؟ حسيت كده إن في هجوم على القلب أن يبقى ساجدا، يستحي أن يرفع رأسه ويتكلم أو يشتكي، يقول لك أنا مكسوف، والله يا رب حيرتني، أدهشتني. سبحان الله. والذي يساعده على ذلك: أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ في سورة الإيه؟ سورة إيه ديت؟ أليس الله بأعلم بالشاكرين. هذه السورة، هذه الآية في أي سورة؟ سورة الأنعام. سبحان الله. الشكر لو تأملتم في القرآن، لو تأملتم الشكر في القرآن تلاقيه موجود في سورة النمل. النمل ديت يعني كتير، النحل كتير، النساء كتير، إبراهيم كان أمة لوحده، الزمر، آل عمران، آل جمع، الأنفال، الغنايم، الحج، الناس والمشاهد، القصص، البقرة، سبحان الله كثيرة المنافع، يوسف عزيز مصر. فتلاقي دايما الصور اللي فيها الشكر يعني فيها معاني الاتساع، وفيها معنى الايه؟ سبحان الله الامتلاء. فالواحد عما يستحضر هذا الأمر، أليس الله بأعلم بالشاكرين، يعني ده علم اختصاص، يذكرهم ذكر خاص مباهاة سبحانه وتعالى. وطبعا يلزم من الذكر تعيين الاسم: انظروا لعبدي فلان كيف شكرني. سبحان الله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الشاكرين ويكتبنا في ديوان الشاكرين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.